اخوان كما كتشوفوا معنا هاد ال position اللي واقف به هاد الفريغو وديك الصورة اللي حداه وحتى مول الطابله، كلشي طالعين فوق الخطوط عادي الاخوان. كنكونوا في باحه الاستراحة عادي تطلع فوق الخط، كاين اللي جاي طالع. المهم ما كاينش واحد النظام اللي غتقول موجب عليك ولا شي حاجة اللي بزاز ولا هادي عادية. حنا بيناتنا واحد التلاحم في باحه الاستراحة في اي بلاصة. OK، هذا من واحد الجانب. واحد السيد ناض هز التصويره صورني ما عرفتش كنت ناعس، انا كان واحد الكامي ديال التبرايم عليا، انا طالع فوق الخط صورني لاحه. اشنو زعما بغيتي توصل نتايا؟ نقول لك انت اصلا انت واحد الحاجة، اصلا انت غير planton باش تعرف هاد القضية. اشنا هي زعما كتحاور مزابين بلاصيش مزيان، زعما كتجهز الشركة خذي لي الكاميو. هذا هو ال message اللي بغيت توصل ياك. وسير نقول واحد الحاجة، سير كون راجل وسير عرف باك شكون هو، حيت اللي كيدير هذاك الاسلوب كيكون باه جوج ولا ثلاثة. المهم انا غنقول لك بهذا الاسلوب وما تبقاش تعاود بحال ما هكا. كون 100% هذا كريسون مع شي واحد في شي طابله ولا شي حاجة، نزل صور هذيك ال position ومشى. حيت اصلا السائق المهني الراجل كما كيقولوا ما كيديرش هاد البوزات وما يصورش شي واحد ولا شي حاجة. حنا الدراري كينتقدونا في الكومونتيرات، كاين عندك ارض واقع كيقول والله راك عزيز عليا وانا انتقدتك بصح واخا انا ما تنعرفوش، وانت كتنوض كتصور ديك ال position وكتلوحي اشنو انت. انا غنحطها وغنكبرها لك مزيان هذيك التصويره، يا واللي في جهدك ديريه واللي ما عندك كسيه والسريع في خيرك ركبيه. ولدي ما تبقاش تلعب، لعب على قدك، لعب على قدك.